عليكم الحبابة، معكم رمزي راير كيما العادة. مرحبا بكم معنا في العدد 11 من سلسلة مخلوقات غريبة. شوفوا معايا. طفي الخليموني يا ما سيدي شوفيني لقيت روحي. لطفي liquidé شك قارع liquidé. صلت عليك الهم خذ بالسمع. عندك الصح والله لا عندك الصح، هم والله لا هم، الله يكون في عونك. ايه نسيت ما قلت لكمش، سمعتوا واحدة اسمها الشابة خميره؟ سمعتوش؟ يبقى هذه هي الشابة خميره. يا سي محمد كثروا غير الشابات اللي تجي تسمي روحها الشابة، سروال مزير déchiré، عمى قنفوده، ميكرو، غني، واللي فنان. الفن في الجزائر ينسب روحك وداك ما تتمشاش نيشان. وال message اللي حبيت نلحقه لكم انه هادشي اللي راكم ديروا فيه مش وقته، هادشي اللي راكم ديروا فيه مش وقته. يعني الجزائر ضربت تفوت في محنة وانتم قاعدين تشطحوا وترقصوا وتغنوا، يعني هادشي مش وقته كامل. حبيتو ديروا هادشي اصبروا حتى تفوت المحنة اللي راهي فيها الجزائر ودير هادشي الله يسهل عليك. يعني الناس في المظاهرات راردين على المواد وخارجين يتظاهروا وانتم تغنوا وتشطحوا ولا على بالكم. علي البرديت والجيل وراها سايبه، société عايبه راه الثقافة غايبة، شعبي صوتي في بوطي وانتم حاسبين. الله يهديكم والله يحفظ لنا بلادنا ان شاء الله. المهم الحباب لحقنا la fin تاع الفيديو، وما تنساش اذا عجبك la vidéo دير j'aime و partager، والاهم ديروا لنا j'aime في la page فيسبوك و abonner تاني la chaîne يوتيوب. وكيما العادة هذيك هي، انا نقول لكم يعيطوني سبيطار. سلام. ايه spécial dédicace. Millionnaire depuis longtemps, ce soir je dors pas sur le divan. Ma colombienne a perdu sang. Son père s'est fait tuer devant. ايه الحباب ما تنساوش كليكونا على abonner، ولا كو حابين تشوفوا les vidéos الاخرين كليكو هنا.